يوتيوب. ما عرفتش هذا ال vlog هذا شمن vlog غادي يكون رقم شحال فاش غادي يتحط، mais en tous les cas اليوم on est le 1 فيفريي. كنصور واحد le concept انا وصديقه ديالي هدى عمراني، et le concept c'est pour رمضان. donc غنصوروا شهيوات ديال رمضان، كل سيمانه غتحط لكم une vidéo sur Instagram، TikTok، et je vais voir aussi si on peut mettre ça sur YouTube. دابا هادشي اللي كنصور c'est les coulisses ديال شنو واقع. يلا مشينا تقضينا من عند الكسار. دابا اجي شدني البوليسي وانا هازه الكاميرا، واش نخلص عليها procès او لا؟ حيت الكاميرا ماشي هي التليفون. هذا سؤال مهم. مهم نوريكم شوية الزحام اللي كاين هنايا في كازا. bon، الا ما درتيش داكشي ديال زرب عليا نزرب عليك، راه ما دير والو هنايا في كازا. وهدى ما كتعلمش انها غادي تدور، هدى كتقبط وتدور. هدى هدى اختي علمينا انك غدوري. المهم انا عندي الروينه هنايا حدايا في الطوموبيل، الحوايج داكشي اللي غنلبسو، ال Thermomix حتى هو parce que غنطيبو بال Thermomix. donc j'espère que هادشي يعجبكم. alors هاد le vlog هذا اللي كنصور فيه دابا ما عرفتش فاش غيتحط، واش غنكون déjà صورت شي vlog اخر قبل في يوتيوب اولا هذا غيكون هو الاول. j'espère que نكون صورت شي حاجة قبل. bon، on est presque arrivé البلاصة فين غادي نديرو le tournage. دابا راها كاينه روينه، هادي حوته من les plats اللي غنصوبو ياك هدى. هاد اش من حوت هذا لاله هدى؟ هذا القرب. القرب. OK، القرب. La corbine يمكن ولا le corbine، المهم. هادي المرحومة القرب هي دي هنايا كتعمر بهذا الشيء. المهم هذا الشيء behind the scene، فهمتي؟ داكشي اللي oh wow باينة زوينه. نعمرها. باش غادي نخدمو ب 3 Thermomix دقه واحده، باش يلاه داكشي عندنا نهار، même pas نهار، عندنا 15 10 سوايع خصنا نساليو فيهم هادشي كامل. ان شاء الله. l'équipe راه جاية خدامه هنايا. واه، alors هادشي خصو يتصور. الطبلة هي دي واقفه، ولكن الفكرة ديال شكون مول هاد الفكره؟ الله يعطيك الصحة هدى، انت مول هاد الفكره، تبارك الله عليك. et puis الطبيله ديالنا هي هادي، داكشي le moindre petit détail مزيون، nice. راه ملي كيضرب فيها الضو راه ما تبقاش نبان. باش جيتي تتغدى السي امين، واش بغيتي الحوت؟ واش بغيتي اللحم بالبرقوق؟ شنو بغيتي؟ la première recette نصوروها هي الحوت معمر. alors هادي la première tenue، لبست هاد le truc هذا، هاد ال pull Zara، كنتو كتسولو Zara. غنخلي شعري هكذا مطلوق، et خصني نلبس طابليه. شكون البيضة بيضة؟ انت دابا مازال تبيض ياك؟ ضروري. راه وليتي قهويه. صافي، دير شوية l'anti-cernes. دير هنا. درتي شي fond de teint؟ درت fond de teint. مغلوق ياك؟ ما عندكش واحد فاس؟ لا، انا دابا غلطت. ولكن oui، bien sûr، bien sûr. test test test، واش لازم؟ لا، هذا الفوق. لا. غير مع راسك. مزيان. يا صافي، مزيان، باش هذه تكون باينه، حيت ال plan هكذا تكون باينة. صافي، مرتاحة في البلاصه. دابا كنحس براسي. ياك كمان. كذا كنصور vlog اليوم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دابا انا عاد نطلق في يوتيوب. ياك؟ oui. وعندك واش يصدق ما يصدقش؟ لا، عندك potentiel كبير اويلي، ان شاء الله. ما بغاوش يعيطوا. في سخان هنايا، غنعيطوا الراديو. هذيك عيد العين. العيا. ديال العين. ديال العين، ديال العين. bon، ها هي الطابليه، نقلب لكم كاميرا تشوفوا الشاف ديزا. الله يخليكم شوية الاحترام. انا نوقف من هنا وانت من هنا باش انت حدا ال Thermomix. Donc قلنا صافي غتشد les ingrédients وندخلو في الموضوع. الاول تكون شي لقطة كتضحك. Le plat final. Le plat final. Le plat final. نبداو هو le plat final. Le plat final. ما يكونش شي حاجة funny، شي حاجة تكون دابا بنادم باغي ياكل. باغي يضحك. داك les 3 secondes الاولين. Donc نديرو le plat final هو ال hook ديما. حيت الضحك نقدروا نطيحوا ديال soit تضحكوا soit ما تضحكوش. ما بديناش، مازال toujours en cours de préparation. Ça prend énormément de temps pour باش تقدر تبقى كل حاجة. On est toujours en train d'attendre. Et l'équipe كلشي خدام، كلشي خدام. مازال ما ساليناش، يلاه وصلنا للنص ديال la première recette. باقي شحال هو دابا recette؟ باقي شي 9. باقي لنا 9 les recettes. المشكلة 7 7 7، باقي 7 les recettes. المشكل شحال في الساعة هذه؟ دابا تقريبا شي 3 د العشية ومازال ما ساليناش. Merci pour le stress. غنهضروا هنا. تشد ليا دابا ال vermicelle. لقد جاءت السمكة يا امين. انها الحقيقه، انها يابسه. شوف، انا عطوني العمارة وانتم خذوا على برا. انا عطوني الفيزا وال passeport. Ça a l'air bon vraiment. هدى، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك يا هدى. الله يبارك. شوف هدى، وتبارك الله على الاخ Thermomix. قرب. شوف، ما شفتي حاجه. الا كنت قرب هذا. قرب. قرب. قرب exactement. قربي مني. قرب. هذه قربه فيها 2 كيلو. تبارك الله. Donc غادي نديرو دابا la sauce من فوق الحوته. واو واو، شوفي الشرموله. هذه la sauce. وحده تغدى بها. اه والله لا. فيها الكالامار، فيها كروفات. حارة. لا، ما درناش. صافي، و les crevettes غنزوقو منهم فوق. صيتينا. حوامضات ومطيشات، داكشي يا سلام. اللهم بارك. غير باش تجي. غادي ندير لكم. حنا صايمين دابا. والله الا صايمين. شحال في الساعه؟ والله الا أمين؟ صايمين دابا. عرفتي راه من 7 الصباح انا ما كليتش. 5. ولا من 6:30. لا، واش اللي جبت؟ راه ليه انا جاني الجوع. En fait طاح لي السكر. كنديرو اللوز مع الماء، كنطحنوه وكنصفيوه، كان بحال كنصوبوا le ماشي le végétal، سميتها كيقول لها le lait végétal، هو راه ماشي كيقولوا حليب، boisson végétale. كاين في الحلقة الرابعه، ودابا فيها deux recettes، فيها des verrines sucrées، فيها des verrines salées. وانا شو ال rythme طاح. Bah oui. بغيت نقول لهم ناكلوا. امين. انا ما بغيتش كنت انا بعدا كيداير كيهضر على الماكله. الوين الوين، انا عيني تشدو، خصنا manger manger. باش نطلعوا énergie. غشيت. كليتي الخبز؟ طريت الخبز. حلفي. والله عندي الدليل. عليها انت عندك الداتا، انت عندك الدليل. كيطيح ليا السكر. Donc عندنا les verrines salées، crevettes، saumon، avocat، داكشي. سالي soulagé. حاولي ما تهزيش يديك باش ما توسخيش ال verrine. ماشي verrine. زيدي شويه، زيدي شويه. واخا، نزيد فيهم كاملين. زيدي عمري حتى كيبان شوية د le vide. ما خصهاش تبان الكروفيت حيت دابا غيجي ال saumon، خصو يبان كل OK. انا يبان شوية لتحت الكروفيت جالسة في الخوا من la sauce. صافي، quelques mètres de avocat، le jus de citron. Alors دابا غادي ندوزو la recette الثالثة اللي هما les nems. Et en même temps داكشي الاخر راه كيطيب، عندك كنسحبكم راه تنحبسو داكشي يدو فيه الدخول. الحوته راه كطيب، la soupe chinoise راه كطيب، راه مخدمين 3 Thermomix، هاد الفران داكشي الاخر. Et donc دابا غندوزو la recette الثالثه. قلت لكم غنوريكم. Alors غادي نصوبو les nems asiatiques، غيكونوا بالكروفيت وبالدجاج et بالكفته aussi، et دائما avec le Thermomix. نوريكم، انا راني باقا ça va، باقا شاده مزيان حتى دابا. On avance très très bien، الحمد لله. L'équipe راه خدامين معنا مزيان، كلشي كيقاد اموره هو هذاك. Je suis excitée pour voir le résultat final ديال هادشي كامل et surtout pour vous faire aussi le montage ديال هاد la vidéo هادي. Je pense غادي نحطها، فاش غتحط غادي تكون. Déjà خرجت الحلقة الاولى je pense. نقدر نحطها avant، نقدر نحطها من بعد. المهم d'ici là on va voir. هنا مزيان، هنا كاين الضوء، خليكم معنا. Donc on est toujours بنفس la tenue، باقي لنا recette الرابعه. La recette الرابعة حتى هي غادي تبقى بنفس la tenue حيت فيا البرد، البرد يدي جبدو. خصكم تحطوا les assiettes. دابا يلاه نمشيو ناكلو. امين، اي حاجة واحدة اخرى بقات ماشي مشكل. اي طيح الكاميرا هي دابا نشبعو نفكرو. العوض على الله. امين، هضروا ماشي مشكل. هذاك حتى هما سخان سخان. شوف شوف لي على ال présentoir. هاجر تبارك الله عليك، والله عطيني رزق لاله. بسم الله. شوف شوف الداخل كي داير. دوقي قولي لي. بسم الله. En live. Si بلا صوص بلا والو. واعر. لا انا ما نديرش la sauce. الورقة كلشي غزال vraiment. الورقة زوينه. شكون اللي ما خداش؟ كلشي خدا. الورقة زوينه. يلا انا نقطعهم الثمن. هاجر سميتها كبيرة. عطيني وحيده. كبيره. خليها. عطيني شي معلقه، شي تبصير ديال الحوت، حوت تاكلي معاه. هو البنه. امين من الاول تيقولنا الدراري soulagé و، دابا الدراري soulagé و هي هاد الاكلة هادي ن soulager و هي نجلسو ناكلو. يلا غادي نخليكم نمشيو ناكلو ونرجعو عشان ال tournage. غتسوى شحال في الساعة؟ هادي 5، 5 وقسمين، 5 وقسمين ومازال ما سالينا. Changement de look. حنا bien sûr تنبدلوها الفوق، السروال هو نفسو قبيلة ما كيبانش اصلا. طيحت la bonnette et قلت نجمع شعري pour changer un peu. Voilà, toujours le même make-up، ما قصتوش نهائيا. Et صافي باش هكذا نبدلو شويش. حيد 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 حيد. دابا كنعينو واحد العجينة تعجن ديال البريوش. حنا اللي تعجننا. شنو كديري دابا استاذ؟ تنتبع التعاليم ديال الاستاذة الكبيره، تنتقب هاد العجينة ديال la brioche. فين هاد la farce؟ باش نعمرو. انت كبيرة، انت كبير. الاستاذة ديالنا الشيف هدى عمراني. انا باقا صغيرة، كنا كنتعلموا. الاستاذ الكبير هو ال Thermomix. هذا اللي كما قريته. بعد ريحه الكبسه مستفزة، حاضره وبقوة. كتخدم العربية من كتولي تعبر عليها في الماكلة. كنت شحال كتقول واحد الكلمة بالعربية والله ما كنتعقلش شنو سميت شنو هي، ولكن كنت كنقول واحد الكلمة عميقة جوج شي حاجة في شكل. ملي كنت كنقرا كتاب الصحافة بالعربيه. هاجر الفرنسا عليا درنا فيه la quiche. نطيبو بجوج ان شاء الله. ايوا قربنا نحجو الاخوان، بقاتنا الكبيده مشرنا والمخ. تاكوس. كنت غندير المخ ولكن المخ باقي تاكوس، ولكن غيطيبو في اول classe. لا غيطيبو في اول classe، غيطيبو في اول classe. هي اللي دارتها. وعاد la présentation ديال البلدي و la présentation ديال الكومي. ما فات. ما درتو حتى شي jus، غتحطو الطبلة بلا jus. ناشفة. شنو هو jus؟ Jus. ديروا الحليب، والله العظيم حليب بالزهر، راه كاين الحليب. نديرو الماء، ما كاين ما احسن من الماء. راه كنت غندير عصير بالحليب واللوز كيجي زوين تبارك الله. Thermomix. ولكن ما عندنا فين ندخلو اصلا، ما عندناش الوقت ديال حتى ساليت عاد عرفت تكنيك مقاده. تعلمتي. خصك ترجعي ليهم وزيدي حفريهم شوية. اشتغلت انا الاول من بعد كيتهز وغادي ندير الفريع، هذا الفريع هاك عندها ما تخرجيش من الكوزينة، ما عندكش الوقت. انت كديري بعدا les horaires ديال رمضان. لا في الصباح في العام دوزت رمضان، كنت يلاه تزوجت بشهر عجبها حالة ديما. هذا ساعة deuxième، الحمد لله بخير. انت في deuxième؟ شاده في العشية انت. لا يلاه مشيت ل deuxième. انا département. انا radio، animation. Animation radio. نتهلا فيك اشكال وانواع. ماكله نوكل لك حتى 10 12. شوفي بديتي ديري فرماج فوق هذا. Ça tourne toujours هنايا. كثر. اكثر من 12 je peux pas. كان عليكم ديروا البيض وهذا اكثر وهادشي. لا، البيض كنديرو حتى الاخر، pinceau في الجناب وجوج. ما كاين غيدوزها في الجناب، كيجيو dorés من الجناب. شي حاجة تجيبي حتى ال pavot عافاك. اجر تخلصي في الاخر النهار ولا شي فيه الاجر والحسنات. اخت حامي راس طنكيها، قولي عليها شي كلمة زوينة في الطبلة، قولي لهم. قولي على هاجر. كون كانت ما كانش هاجر كون حنا باقيين كنطيبوا الحوت، شكون واضحين. زول الخفاء. وباقيين كنوجدوا les recettes. صراحة انا كنت جالسة متكيه، الدراري جالسين متكين، هدى اللي مسكينه ماشي جاية من الصباح، هذا جاية، حنا كنا مكاسلين، هي عمرات الطبلة وانا نجمع الوقفة، زعما راني كاينه. Alors شتا مسكينه، تبارك الله عليها، vraiment وجدات كلشي. هادي c'est la préparation quiche au saumon. Donc هنا فين غادي نصوبو، غنديرو la quiche et هادو ال ingredients au saumon et بال poireau. ايوا صافي، donc غادي مكملين. Je pense وصلنا للحلقه، هذه الحلقة رقم 7. غيبقى لنا مرة هذه هي شرموله، كبده مشرمله وطيحان، ياك هدى؟ طيحان، انا طحت، كبده مشرمله. لا هدى شوف، والله الا برافو عليك، قسما بالله، زعما chapeau bas. ندير واحد pause اللي اصوروا دابا. نكملوا هاد الربعه اللي باقيين ولا نقصوا منهم؟ امين، غنكملوا كلشي. شي كباب نغدروا داك الشيء 20 minutes، غتبقي 20 minutes، 20 minutes. عرفتي شنو هي هاد الجملة دابا اللي قالت لك ماما؟ قالت لك ماماك، هذه هي الجملة اللي كتقول لك ماماك ملي كتبغي تقول لك راه العشاء قرب يطيب، وهي راه مع واه voilà. دابا فرشتينا ان مطيبين حنا في 3 Thermomix. ايوا حيت لا باش علينا. Voilà، شحال ديال ال budget؟ Bien sûr غديري 20 minutes وغت enchaîner ب la suivante، حنا باش نربحو داك الوقت. هدى، بدونك ما كنا نقدر نسوي هذا الشيء اللي احنا نسويه الحين. برافو عليك، والله لا برافو عليك. يلا نرجعوا لل tournage الشرفة. Let's go. عندك ال patron اللي تيكون ما عارفه باش منفوخه كيهضر بحال هكا. دقه واحده الكبيده ديالنا منقيه bien sûr en cubes. كاليفورنيا. دائما المساند الرسمي ديالنا في هذا رمضان هذا. نديرو مليحة على حسب الذوق دائما. العطريه، فلفله حمراء، الابزار، كمون والخرقوم وزويته بلديه bien sûr. وصلنا la dernière recette، كنصوبو في التاكوس، هذه هي اخر حاجة. هذا كنطيبوه بواحد la machine وحده اخرى، هي All-Clad، ما عرفتش واش كتعرفوها ولا لا. هي هاد l'appareil هادي فين كتقدروا تشويو وتديروا vraiment، كديروا vraiment فيها كلشي. Et on est en train de dresser la table لان صافي سالينا، بقينا غير طيبنا التاكوس rapidement وندريسيو حتى هو، ومن بعد نحطو الطبلة ديال الفطور نجمعوها، ومن بعد نحطو الطبلة ديال العيد الصغير. انا غنوريكم هادشي. Donc طبله الفطور لحد الان اللي عندنا واجد هما les verrines هادو ال salées، كانوا واجدين vraiment قبيلة، les verrines sucrées هاد المهلبيه. بقينا نديرو la soupe chinoise هنايا، نحطو les nems. المهم داكشي التفيتفات ديال الطبلة ديال رمضان. حنا راه عندنا المغرب دابا شوية، شحال باقي امين ويودن؟ المغرب هذه 5 دقائق، 5 دقائق. حنا غنتسحروا اليوم ان شاء الله. غنتسحروا بالفطور. Changement de look، دابا كنسويو la recette الاخرى ولكن في الوسط، c'est la recette ديال العيد الصغير ان شاء الله. بس هذا c'est un caftan. باش فهموا هذا القفطان هذا، الا انا عندي 30 عام، هو راه عنده اكثر من تقريبا 40 عام. ماما هي اللي مصوباه، هي اللي مصوبه هاد الطرز، هي اللي مصوبه كلشي، وماما déjà مصوره به، زعما عندها une photo به. غنوريكم دابا شنو le plat الثاني، c'est اللحم بالبرقوق. Donc ها هما les ingrédients، عندنا اللحيمه، هادو هما المقادير. بصيله هنايا، دائما الوجود ديال ال Thermomix هو اهم حاجة. باقيين كنصوروا في الوصفه، انا يعني طايحين بعدا، باقيين كنصوروا في la recette ديال العيد الصغير ان شاء الله. دابا اللحم جالس كيتشحر وحنا كنعينوه يتشحر، هادشي كلشي جالس. هدى مسكينه وهاجر حنا جالسين تنعينو اللحم هذا يتشحر. هاد العيد الصغير عيد مبارك سعيد. انا هادي بالنسبة لي هي الحياة، وهذه الحياة رقم جوج، mais ça c'est en premier. الله. Alors الطبلة ها هي، عندنا هنايا la soupe chinoise، d'accord، عندنا des nems asiatiques، عندنا كبده مشرمله، عندنا les verrines salées، les verrines sucrées، عندنا الكباب مخضور، عندنا les brioches معمرين بالكفته، عندنا la quiche بال saumon وال poireau، وخلاص راه باقي التاكوس. التاكوس ها هو. عيط لهم في ال fixe، قول لهم راه يجيبوا. Magnifique. باش من يوصل. داكشي رائع بالدجاج. سوبر. دابا نحطو هذا. نمشيو عند مهلبية. مهلبية. واخا. يا شنو نهزها كاملة ونحطها؟ اي واحد، اي واحد. هذاك ناخذ عليه le point عافاك. ولا هذا اللي فيه الدوكسر؟ لا الضوء عندنا ماشي هذيك، ما لنا والو هذيك. OK vas-y. نعم. Encore. نجي من هنا carrément باش ما تجيش الكاميرا، ونحيدو لك هذا من هنا باش ما يديرونجيوكش. ناخذ le point عافاك. خليك. جلس ندور في هادشي هنا عامر اكثر. هذا الفاصل اللي تيبان لك مزيان. ما كيشوف بحال ما كيشوفوش فيا. دوريهم شي شوية، زيد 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 زيد. Magnifique. هي هذه الشوفه ديالو. صافي حتى لي فاتك la face صافي. يلا خليك خليك. اكشن. سوبر. دابا هادو هي كيش. نفس البلاصة نيت. ناخذ لك هذا. بغيت نحيد لك هذا باش تحطو مرتاح. اكسيون. 3, 2 et action. نعاودها. ما تهيزيتيش. Changement de look الاخير، الحمد لله وصلنا للاخر. Yes. دابا صافي غنلبسنا البلدي. هدهد خيره لابسه البلدي، هدهد كدير اللمسات الاخيرة. ايوا صافي غادي ندوزو للطبله pour la dégustation. غادي نحطو هدى، شنو نحطو؟ الطبلة ديال الفطور، نحطو الفطور كامل وموراها العشاء ان شاء الله. دابا comment ça marche؟ ماشي العشاء نهار الفطور، هو العشاء ديالنا. الغدا حيت حنا غنتعشاو دابا. الغدا ديالكم والعشاء ديالنا، الغدا ديال العيد الصغير ان شاء الله. J'espère نتوما هاد les recettes اللي غتشوفوهم طبقوهم. واحد الحاجة نسيت ما قلت لكمش، الناس اللي باغيين ياخذوا Thermomix غنبانو في العيد بهاد الحوايج حيت بهم باش طيبنا، وغنبانو في ال teaser مع الطبلة كنقولوا بهاد الحوايج. Yes بهاد الحوايج كنعلموهم دابا، كنعلموهم. Alors الناس اللي باغيين ياخذوا ال Thermomix ها هي، الناس اللي باغيين ياخذوا هاد All-Clad. انت cliente ديالي. انا خديت من عندها ال Thermomix هنا اختي، ومازال خصنا ندخلوا الوالدة حتى هي نقنعوها بال Thermomix. اللي بغى ال Thermomix يهضر مع هدى، parce que non seulement elle vous vend le produit ولكن c'est le suivi. انا شوية مبلوكيهم في داك ال groupe، راه بزاف بزاف المعلومات، انا راه عييت من المعلومات. انا des fois تنهضر مع 12 الليل. Tu réponds à tout moment et tu réponds toutes les questions، même كيتعاودوا les questions كيتعاودوا تجاوبي عليهم. Donc سيري خدمتنا، اي واحد خداه راه كدير راسك بلاصتو، donc غيصوب شي حاجة غيبحال غيسولك. Même si كاين زعما les recettes que ce soit sur internet ولا في الكتاب ولا زعما partout، mais واخا هكاك تبقاي انت tu es là pour suivi à vie بحال الطبيب، فهمتي؟ Maladie ديال maladie chronique، هذا Thermomix chronique. يلا اشو داك الشيء هنا c'est plus fort que الا بصح كنحاول نثبت. لا والله قال لي هذيك الهضرة الثاني تيقول لك لا ما تخرجيهاش ما تبقى ويا كتطلق بوحدها. وصفه ثاني. À l'image. Clap. Silence plateau. Action. رمضانيات مع هدى وجيزة، اختارنا لكم اجود ما كاين في المنتجات المغربية واشهى الاطباق باش تصوبوهم حتى نتوما في رمضان. تسناونا جوج المرات في السيمانة. هادشي اللي وجدنا لكم غنكتشفوه في الحلقات اللي جاية. تسناونا تسناونا نعاودو غير الاخر يلاه بس نقولها دقه واحدة. بعيدة. Ça tourne toujours. واحد جوج ثلاثة. أنا نقول دي. نقولو تسناو. 3. شوفي فيا. 2. تسناو لا فاش هبطي أنا تسناو تعاودش من الاول. تسناونا 3 2. تسناو شنو نقولو تسناو. نقولو تسناو ولا يلا. جوج واحد. تسناونا. نعاودو وحدة أخرى من الأول دابا. بحال الشريكات كيقول لهم الراجل شكون طيب عشاء انا زيديهم. 3 2 coupe et action. لا هبط يديك باش نقول لا تعاودو تسناونا. قلت من الاول. Silence plateau et action. رمضانيات مع هدى وجيزة، اختارنا لكم اجود. ما تقرقبوش كوزينه pas de bruit. عندي Ça tourne toujours. رمضانيات مع هدى وجيزة، اختارنا لكم اجود ما كاين في المنتجات المغربية واشهى ما كاين في الاطباق باش توجدوهم حتى نتوما في رمضان. وهذا الشيء غنكتشفوه جوج المرات. عاود تقدروا تكملوا هذا الشيء غنوجدوا لكم جوج مرات في السيمانة. وغادي نتلاقاوكم جوج المرات في السيمانة باش نوجدوا ensemble هاد الطبلة ديال الفطور اللي غنكتشفوها في الحلقات اللي جاية. 3 2. تسناونا. Encore 3 2. تسناونا. Encore 3 2. تسناونا. Magnifique. Super. باقي لي واحد deux plans انا بعدا. ناخذ الطابق كاملة ياك والطاكوس بوحدو exactement. Alors خصني 35 ولا خصني 135 كتمان. وهذاك la soupe حركتوه ياك بينتو بحال هاد اللعيبة هكا زعما. هذاك مازال هذاك لا ولكن نديرو la présentation ديال هذاك ديال خليهم بيت فين غنبريزونطيو هذاك هنا في الطبلة نيت ما عرفتش. هذاك فين غيتبريزونطا شنو هو؟ اللحم. اللحم غنحطوه في الطبلة بوحدو يبان بحال غنحطوه في العيد زعما. هادشي غديوه ليه اصلا de toute façon غتخو الطبلة فهمتي. C'est bon. C'est bon. بلاتي هي هادي la soupe، هي هادي، هي هادي exactement. باك هنا 3 2 et action. Encore. Bien garni. تليفوني صورتي. تليفوني عندك. عندي يوسف. يستي. C'est bon. دابا نصوروا شي shot وحنا كنتاكلوا زعما كنهزو تصويرات كنضحكوا. كاينه معاكم. لا بلا حريره. كنتي 35. لا تمانا عرفتي تقولي حريره برا. مصرة حريره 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 شنويه. يا صاوبي وسمي باش ما بغيتش. حريره شنويه. صافي عندنا كلشي في الطبلة ياك. Yes غنديرو ناخذ شو غناخذ. غتعطيني هي ال bol غناخذ التميره انا نهزنا. لا غتعطيني ال bol ناخذ التميره وانا نعطيك مثلا les nems ولا شي حاجة. بحال حنا جالسين كناكلو. نديرو بحال كناكلو نعطيهم داك la brioche مثلا. نعطيهم la brioche. ناخذ واحد ال montage على الطبلة ياك كاملة. ابخي حاجة صورينا هاكم هاكو البنات نحيد بورتري. دابا كانوا كتصوروا البنات. فوتو ولا فيديو عندك؟ لا فوتو. طلع plusieurs photos. هي كدير فوتو في فيديو. ديال. C'est ça، تبارك الله علينا. تبارك الله عليك انت. Une journée de كنت واقفه كلشي وقف. Alors بغينا لكم وقلنا لكم ان شاء الله. شوف شوف شوف، حبس، اشكون نصوركم كديروا story وكتهضروا، وملي تساليو نبداو، وبداو تاكلوا بصح. OK. صافي. انا درت لك فيديو كتقول هادشي. برافو عليك، اللي كانت خاصه عليك. صافي، فهمتي الهدايات؟ اه. يلا، 3. انت تعطيني شي حاجه. تاكلوا بجوجكم، نقولوا بسم الله بسم الله وبداو تاكلوا. يلا، dans 3 2 et action. تبارك الله علينا ديزا. تبارك الله عليك انتيا وعلى l'équipe اللي معنا aussi. Oui, Amine et son équipe, on a bien bossé. Et on va bien manger. Et on va bien manger. Alors هاد الشيء اللي كتشوفوه هنا كاملين وجدناهم لكم à l'occasion ديال ان شاء الله رمضان، غتكتشفوهم معنا، والعيد aussi ضروري des surprises. Et نتوما j'espère حتى نتوما توجدوا la même chose، وحتى نتوما تستعملوا ال Thermomix، تعلموا surtout تستعملوا ال Thermomix مزيان، parce que هدى علمتنا داكشي الخابيه ديال ال Thermomix. كلشي ساهل. Alors دابا شنو غنديرو؟ غادي ناكلو. ندوقو، بسم الله. انا نعطيك التميرات هما الاولى. بسم الله، ميرسي، بسلامتكم. Générique ديال العيد شنو؟ اللحم بالبرقوق. On coupe، c'est bon، هنايا c'est باقي اللحم بالبرقوق باش نقولوا fin tournage. في الحلقه ديال اليوم غادي نقدموا لكم les verrines حلوين ومالحين. مرحبا بكم معنا في رمضانيات مع هدى وديزا. غادي نقدموا لكم وصفات اللي غيصلحوا لكم في فطورات ديال رمضان. نحليو شويه.